مرحب بالدكتور زهير طيبي، مرحبا. أهلا وسهلا. دكتور زهير طيبي، أولا نبارك لك على المنصب الجديد كمدير عيادة كلاليتا الرئيسية في مدينة الطيبة. شكرا لك وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم. دكتور، هل لك أن تعطينا نبذة عن تاريخ من هو الدكتور زهير طيبي؟ الحقيقة أنا أعتقد أن أغلبية سكان الطيبة يعرفوا من هو الدكتور زهير طيبي. أنا خريج التخنيون سنة 1982. أنهيت دراستي الطب في معهد التخنيون، وبعد ذلك تخصصت في طب العائلة وأنهيت التخصص بامتياز سنة 1988. ومنذ ذلك الحين وأنا أعمل كمدير عيادة في نتانيا وعيادة كلاليت منذ سنة 1988 حتى الآن، إحدى العيادات الناجحة جدا في نتانيا. وأنا أقوم بعملي المهني والإداري من خلال رؤية واضحة. أولا أن الطب هو مهنة إنسانية هدفها الأساسي خدمة الناس وتقديم المساعدة للناس، وهذه المهنة من لنا الله أن نقدم المساعدة للناس، ونحن يجب أن نقوم فيها من كل قلب ومن كل ضمير. دكتور، هل لك أن تعطينا فكرة عن ما هو منصب مدير مركز كلاليت في الطيبة، علما بأن المركز هذا المركز الأكبر في المدينة الذي يضم أكبر عدد يعني من المعالجين؟ الحقيقة أن عيادة الطيبي مركز كما تسمى لكلاليت هي عيادة لها تاريخ عريق، وهي عيادة مركزية في الطيبة، وهنالك عدد يفوق 10,000 معالج في هذه العيادة. هذه العيادة مهمة جدا، ومهم جدا أن نقدم العلاج الكامل والشامل والخدمات على مستوى عالي لهذه العيادة، لأن الحديث يدور عن أهلنا. هذه المنطقة موجودة في مركز البلد، ومهم جدا أن تقدم الخدمات بأعلى مستوى من الخدمات. ولذلك رؤيتي الأساسية أننا سنعمل من خلال الطاقم في العيادة وبالتعاون مع الطاقم الطبي في العيادة لتقديم أعلى مستوى من الخدمات. أنا كل ثقة أن طاقم الخدمات في طيبي مركز وعلى مستوى عالي من المهنية ومن الرغبة في تقديم الخدمات، ولذلك الإمكانيات لتقدم العيادة إلى الأمام إمكانيات كبيرة جدا. هل هنالك أمور بحاجة ماسة إلى التغيير أو التطوير حسب رأيك؟ أعتقد أن الطب والصحة دائما في تقدم، ويجب دائما أن نلحق في الركب. الأساس لتقديم الخدمات هو أن تكون توثيق العلاقة بين المعالج وبين المعالج، وتوثيق الثقة بين المعالج والمعالج. سأسعى جاهدا لتكون ثقة كبيرة بين المعالجين وبين الطاقم الطبي، ومن خلال هذه الثقة المتبادلة سنرفع مستوى الخدمات ونقدم أرقى ما يمكن من الخدمات. أنت قلت أنك كنت مديرا في مركز في مدينة نتانيا. هل ترى أن هنالك فروقات بين الخدمات التي يقدمها في نتانيا والتي يقدمونها في مدينة الطيبة؟ وهل هنالك أمور بحاجة لإدخالها اضطرارية، خدمات اضطرارية؟ أعتقد بصورة عامة الخدمات هي نفس الخدمات، ولكن واضح التجربة الغنية التي مررت فيها خلال 28 سنة، سواء من الناحية المهنية الطبية ومن الناحية الإدارية، سأنقل هذه التجربة ولأفيد أهلي وأهل بلدنا في هذه التجربة. وبالتعاون مع الطاقم بالإمكان تقديم المساعدات بصورة التي تليق بأهلنا في الطيبة. ما هي الأمور التي تواجهها كدكتور، الحالات الأكثر حالات التي تواجهها كدكتور؟ الحقيقة اليوم الطب العائلي، نحكي عن الطب العائلي بصورة عامة. الطب العائلي ينظر للإنسان وللمعالج بشكل شمولي، ليس فقط الظاهرة للمرض، وإنما للإنسان بشكل شمولي. فهو ينظر أيضا للعوارض الجسمانية كما ينظر للمسببات النفسية والاجتماعية. هذه نظرة شمولية يجب أن تنظر لكافة العوامل التي تؤثر على مرض الإنسان، على طبيعة حالاته وعلى طبيعة الحالة المرضية. عندما تنظر نظرة شمولية للمعالج فالعلاج يكون أفضل. وهذا ما يميز طب العائلة، أنه يأخذ بالحسبان كل العوامل التي تؤثر على المرض ويقدم العلاج بما يتناسب مع حالة المرض. أعتقد أنه من تخصص في
طب العائلة لديه الأدوات ليقدم العلاج بأحسن وجه لمن يستفيد. أنا أعتقد واضح أنه من السابق لأوانه أن ترسم خطة عمل واضحة تناسب عيادة الطيبي. هذا الموضوع سيكون في الأشهر القريبة. واضح كل خطة العمل ستأخذ بعين الاعتبار توزيع المهام على الطاقم الذي يعمل في العيادة، والطاقم هو جزء أساسي من نجاح العمل في العيادة. ولكن أنا أقول أن لدي طاقم ممتاز في عيادة طيبي المركز، وأنا كل أمل أننا نستطيع معا أن ننهض في العيادة إلى الأمام لنقدم أرقى الخدمات لعينا. نتكلم بالطب، من خبرتك ما هي الأكثر حالات التي تأتي إلى المستشفى لتعالجها؟ يعني هل هو مرض السكري، أمراض القلب، السرطان؟ احنا موجودين في العصر اللي بنسميه العصر المتمدن الذي له أمراضه الخاصة. إذا بنحكي في قبل 50 و 60 سنة كنا نحكي عن الأمراض الملوثات كأمراض مسببات للوفيات، كان يحكوا وقت عن السل وعن التايفويد وعن أمراض اللي صعبة بلاقة علاجها عن طريق الدكتور. أمراض العصر الحديث هي أمراض مختلفة جدا. أمراض العصر الحديث هي أمراض بالأساس نابعة من التغيرات اللي حدثت في نهج الحياة العصرية. نهج الحياة العصرية فيه الأشياء الإيجابية والأشياء السلبية. على سبيل المثال نحن نعرف أنه طريقة الحياة، طريقة التغذية، طريقة ممارسة النشاط الجسماني، طريقة الأعصاب والتوترات لها تأثير كبير على الكثير من الأمراض المزمنة. هنالك انتشار كبير للأمراض المزمنة خاصة السكري الذي أصبح آفة انتشرت بشكل كبير خاصة عند العرب. عند العرب هناك انتشار كبير للسكري، والسكري نفسه وليس فقط ارتفاع السكر في الدم. السكري هو أحد المسببات للكثير من الأمراض، لأمراض القلب، لأمراض الدورة الدموية، لأمراض في العينين، لأمراض في الكلى، لأمراض في الأوعية الدموية في الأرجل. ولذلك السكري هو بدون شك تحدي أساسي لعلاجه بشكل جيد وموازنة السكر. موازنة السكر لها أهمية كبيرة لمنع كل العوارض اللي تحدثت عنها، الإصابات في القلب، في العيون، في الكلى وفي الأوعية الدموية الأخرى. هذا مهم جدا. ولذلك إحدى القضايا الأساسية للعلاج هو متابعة وعلاج الأمراض المزمنة. وعندما نتحدث عن الأمراض المزمنة نتحدث بالأساس عن السكري، عن ضغط الدم، عن أمراض القلب، عن أمراض التي يجب متابعتها وعلاجها بشكل دوري، عدم الانتظار حتى حدوث الكوارث. قضية ثانية اللي هي قضية مهمة جدا وهي خاصة عند العرب، وهي قضية التدخين. نحن نعرف أن الدخان والتدخين خاصة لدى الجمهور العربي وخاصة عند الرجال هو للأسف أحد العوامل الأساسية للكثير من الأمراض، من السرطانات وخاصة سرطان الرئتين، ولكثير من أمراض الدورة الدموية بما في أمراض القلب التاجية. أمراض القلب التاجية وبطبيعة الحال لأمراض الرئة. أمراض الرئة ككل من التهابات القصبات المزمنة، وكل هذه الأمراض واضح تماما أن المسبب الأساسي لها هو التدخين. ولذلك واضح أنه عنصر أساسي في تثقيف وإقناع العدد الأكبر من الناس للإقلاع عن التدخين هي مهمة جدا. أنا عندما أتحدث مع الناس خاصة مع المدخنين أنا أقول له بشكل واضح أنه يجوز أنه إحنا عندنا إمكانيات نعطيك أدوية لعلاج كثير من الأمراض، ولكن الخطوة التي لها مردود صحي أكبر عليك مش بس الآن وإنما لسنوات طويلة وأن تقلع عن الدخان. الإقلاع عن التدخين معناها أنت وفرت صحتك ومنعت أمراض سواء سرطانات، أمراض الالتهابات المزمنة في الرئتين، أمراض الدورة الدموية. ولذلك التثقيف الصحي بهذا الاتجاه باتجاه أولا الإقلاع عن التدخين هذا مهم جدا. التغذية الصحيحة والامتناع عن الدهنيات والامتناع عن قضية السكر بالكميات الكبيرة هذا مهم جدا.
التربية الجسمانية بمعنى الحركة الجسمانية. إحنا في الطيبة كنا مجتمع فلاحين. لما كنا مجتمع فلاحين كنا نعمل شغلتين، كنا ناكل صحيح ونتحرك صحيح. كنا ناكل صح، كنا ناكل عدس وفول وحمص، وهذا التغذية الصحيح. وكنا نروح على الحقل نمشي مشي ونركض وراء الشغل اللي نشتغل فيه، ولذلك بشكل طبيعي كانت حياتنا صحية. اليوم في الحياة العصرية الواحد بده يتحرك من 200 متر 300 متر بركب السيارة وبروح، ونوعية التربية هي تربية مش مضبوطة. احنا بنعتمد على التربية السريعة، والتربية السريعة واضح انها تحتوي على كميات من الدهنيات ومن السعرات الحرارية التي في نهاية المطاف هي تضر ولا تؤدي إلى فائدة. ونعيش حالة توتر مزمن، حالة توتر وصراع وتصارع مع الزمن بشكل مستمر. هذه ثلاث عوامل اللي هي عوامل أساسية لأمراض العصر. أمراض العصر هي قضية إنه أول شيء التغذية الصحيحة، إنه التدخين، وقضية الضغط النفسي، وقضية عدم الفعالية الجسمانية، وإلى إحنا بنقول الوقاية هي الأساس. ودرهم وقاية خير من قنطار علاج. هذا صحيح في كل الوقت، صحيح في الوقت. أفضل إن نتبع طرق الوقاية، بالأساس نتبع كل الأشياء اللي بتضر نمتنع عنها، ونتجه للتغذية السليمة، للحركة بشكل مستمر. هذا شيء مهم جدا للحفاظ على الصحة ولضمان الصحة مش بس الآن وإنما لسنوات مقبلة. كلمة أخيرة دكتور. كلمتي هي أولا أنا جزء من هذه البلد، أنا أعيش حياة هذه البلد منذ سنين، ولذلك فرصتي الآن أن أقدم لهذه البلد ما أستطيع من خبرتي المهنية وخبرتي الإدارية، وهذا أنا أشعر بسعادة كبيرة أنني أستطيع أن أقدم لأهل بلدي كل ما أملك من خبرة، وأتمنى أن يوفقني الله في هذه الطريق. شكرا لك دكتور على هذا اللقاء، ونتمنى لك النجاح في وزارتك، وشكرا لك.